سرطان القولون، نحن نتحدث عن السرطان الأكثر انتشارا في الجزائر. نعم. هو رقم واحد. راه رقم واحد في الجزائر. علاش راه رقم واحد في الجزائر؟ باسكو الجزائريين عندها درك واحد 20 سنه ولا 30 سنه بدلوا كامل الطبائع تاعهم في المعيشه اليوميه. الناس بكري كانت تمشي، دركا ما تمشيش الناس. عدم المشي يسبب السرطان؟ نعم، لا سيدونتاريتي، ما كانش لي فور فيزيك، يريح في بلاصه، يروح بالطوموبيل، يروح يشري حليب بالطوموبيل. لا. ثانيا الاكل تاعنا بدلنا كامل العادات تاع الاكل تاعنا. دركا رانا رايحين بزاف الاكل الخفيف هذا، لي فاست فود. لي فاست فود كلش راه كونجلي، اللحم كونجلي، الخبز كونجلي، رانا ناكل بوكو دو كونسيرف. لي كونسيرف يا لي نيتريت هذو، لي نيتريت هذو ايزون ايتي انكريميني دون لي كونسيرف. رانا ناكل بزاف هاد الحوايج. بكري كنا ناكل بزاف الخضر الفواكه، دركا رحنا اللحوم الحمراء. اللحوم الحمراء راهي بروفي سيونتيفيكمون بالعلم باللي راه يسبب السرطان. لقاو علاقه بين نوعيه الاكل والسرطان. مثال تروح لي زيتازوني، الولايات المتحده ولا كندا، عندك حوالي اكثر من 80 الف حاله سرطان الكولون في العام. درسوا على هذا الشيء، صابوا الاكل تاعهم يجينا هذا الشيء فاست فود. فاست فود. حنا اكل سريع. حنا اللي الدنيا العوام الاخيره هذا كثروا بزاف الفاست فود، كثروا. دونك هذا كاع راه متشابك مع هذا المرض.